السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بلا كونطابيلتي جينيرال ديال السيمستر 2. الفيديو اللي ان شاء الله ندير فيه لا كوريكسيون ديال واحد ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي سي ام ديال السيسيون نورمال ديال هذا العام هذا 2018 ديال بروف ابريان الخاص بكلية الاقتصاد ابن زرع اكادير. دونك على بركة الله نبدا لكم ليكسبليكاسيون ديال هاد ليكزامان هذا، ونتمنى انكم تستافدوا منه، وان شاء الله اللي ما فاليدش هذا الموديل في النورمال ان شاء الله بفضل هذا الفيديو وبفضل المجهودات ديالو ان شاء الله اللي غيدير باش يوجد ان شاء الله الراتراباج يفاليدي في الدوره ديال الاستدراكيه، والله يوفق الجميع. دونك نبداو بالبارتي ديال لي زيفيت كوميرس. البارتي ديال زيفيت كوميرس فيها 5.6 ديال النقط. دونك هنا لو 11/5/2017 هبه téléphone en or pour lui demande de reporter l'échéance de la lettre de change numéro 7777 de 2000 dirhams du 16/5/2017 au 25/9/2017. Donc, la lettre de change numéro A déjà été escomptée par Nor, qui décide alors d'avancer de fonds à Hiba le 13/5/2017 et terre sur elle le 14/5/2017 une nouvelle lettre de change numéro 8888 au 25/9/2017 en tenant compte des intérêts de prorogation au taux de 12% et la TVA, taux de TVA à déterminer. Donc le 27/7/2017, Nord remet la lettre de change numéro 888 à l'escompte auprès de sa banque et reçoit un bordereau d'escompte numéro 2222 relatif à cette remise à l'escompte, taux d'escompte 8%, commission bancaire 30 dirhams et TVA sur AGE 10%. Le 25/9/2017, Nord reçoit de sa banque un avis concernant l'encaissement de la lettre de change numéro 888. Donc, question 1. La valeur nominale de la lettre de change numéro 888 égale à 1. Donc, نقراو هنا هاد لوبيراسيون مزيان. قال لك نهار 11/5/2017 هبه تليفون انور. هبه هي كليون، اونور هي الفورنيسور. دونك هبه اتصلت بنور وطلبات منه انه يدير ليها الغوبورتي، ياجل ليها ليشيونس ديال واحد ليتر دو شونج، وهاد ليتر دو شونج الفالور نومينال ديالها 2000 درهم. دونك عندنا فالور نومينال 1 تساوي 2000 درهم. دونك لا دات دو ليشيونس ديالها شنو هو؟ لا دات دو ليشيونس لو 16/5/2017. دونك 16 ساك حنا نشوفو غير شهورا هذا خديم. دابا بغات هي انه يدير لها لو غوبور ديال هاد ليتر دو شونج لواحد لا دات جديده. هاد لا دات جديده هي لو 25/9/2017. دابا حنا غنقلبوا على لا فالور نومينال دو شحال كتساوي، حيت حنا كنعرفوا ملي كتكون لا بروغاسيون ولا لا البرولونغاسيون ولا الغونوفلومون ديال ليتر دو شونج شنو كيكون؟ تيكون واحد ليتر دو شونج جديده اللي كتساوي لا فالور نومينال القديمه زائد هذوك لي زانتيري دو روتار و اكسيتيرا ولي فري و اكسيتيرا. دونك مفهوم. دونك هنايا دونك لا ليتر دو شونج نيميرو 77/7 a déjà été escompté. دابا هذا هو البروبليم، ان هاد ليتر دو شونج ديال 2000 ديجا نور راه درت ليها لا غوميز ا ليسكونت، ديجا درت ليها لا غومي ا ليسكونت. دونك هذا مشكل. دابا نور شنو غدير؟ هي اوبليجي انها تعطي واحد لافونس دو فون لهاد هبه هادي باش تخلص البنكه، باش ما يوقع لنا واحد المشكل مع لا بنك، حيت لا بنك اون فوا توصل لا دات دو ليشيونس وما كتمشيش ديك هبه تخلص هاد لي فيت كوميرس، غادي لا بنك غادي تصيفط واحد لافي دو ديبي عند سميتو لونتربريز نور، غادي يقول ليها راه هاد لي في اي ام بي غيرد ليها لي في. دونك غادي يحسب عليها لي زانتيري الفري ام بي وشحال من حاجه لي زانتيري. دونك هنايا نور باش توقع في هذا المشكل هذا غتعطي الهبه واحد لافونس دو فون. دونك عطاتها واحد لافونس دو فون لو 13/5/2017 اي تير سور ال، وتيرات عليها واحد لي في جديد اللي هو لي في نيميرو 888
لا دات دو ليشيونس ديالو 25 19 2017 كاينه جديده اون طون اونكور دي انتيري دو بروغاسيون او طو دو 12% الى تي في دو تي في ا ديتيرميني. هنايا التي في راه باينه ديما كتكون لو كا ديال لا برولونغاسيون لا بروغاسيون ديال لي في دو كوميرس ولا لو رونوفلومون بين الفورنيسور لي كليون التي في راه كتكون 20% حيت غا بيناتهم هذه كتكون التي في 20% ماشي 10%. التي في ديال 10% كتكون غير الا كانت مثلا عندنا علاقه بين الفورنيسور او لا بنك مثلا ليسكونت ولا لا غوميز ا لونكيسمون باغ انترميديير دو لا بنك اكسيتيرا. دونك نحسبوا دابا لي زانتيري. دونك اول حاجه نحتاجوها نحسبوا لي زانتيري دو غوتار هما الانتيري اي برودوي اسيميلي الاي بي ا. دونك شنو كيساوي لا فالور نومينال القديمه كنضربوها في لوطو ديسكونت هو 12 وكنضربوها في النومبر دو جور وكنقسموا على 36000. النومبر دو جور هو من لا دات دو ليشيونس القديمه حتى لا دات دو ليشيونس جديده. من لا دات دو ليشيونس القديمه حتى لا دات دو ليشيونس جديده. دونك عندنا من لو 16 5 حتى لو 25 9. المهم من لو 16 5 jusqu'à le 25 9. حسبوا شحال من جور. اول حاجه شهر 5 شحال من نهار؟ شهر 5 فيه 15 جور. ابخي شهر 6 30 جور. شهر 7 30 جور. شهر 8 30 جور. اي اونفان شهر 9 فيه غير 25 جور. لان البروف كيفاش كيخدم البروف كيخدم بلاني كونطابل يعني جميع الشهورا كيشد فيهم 30 يوم. جميع الشهورا هذا على حسب هذا البروف هذا يعني حيت انا سولت الطلبه اللي كيقراو عنده وقالوا لي هكا كيدير. انا غنخدم بلا ميثود ديال البروف ديالكم. دونك البروف كيخدم بهاد لا ميثود هادي يعني كل شهر كيشدوا ب 30 يوم. كل شهر كيشدوا ب 30 يوم يعني. وكيفاش كيدير دابا هنا شنو عندي باش كيفاش تعرف انني 15 يوم هنايا؟ دابا ديما الشهر الاول شهر 5 هو فيه 30 يوم غنشدو فيه 30 يوم. 30 اخر نهار في هذا الشهر ناقص هذا النهار اللي عطاني وزائد 1. دونك عطيني 15 جور. دونك ها هي شهر 6 30 يوم، شهر 7 30 يوم، شهر 8 30 يوم، 25 في شهر 9. دونك عطيني 130 جور. هذا هو النومبر دو 10 جور. دونك غنجيو هنايا نكتبو 130. دونك غنحسبوها غتعطينا 86 فاصلة 67 86.67. غنجيو نحسبو تي في ديالها. تي في اللي هي قلنا 20% ماشي 10%. تي في نشدو هاد الاي بي هاد لي زانتيري 86.67 ونضربوها في 20%. نضربوها في 20% غتعطينا 17.33. دونك لا فالور نومينال 2 شنو كتساوي لا فالور نومينال 1 زائد هاد الانتيري برودوي اسيميلي هما لي زانتيري دو روتار زائد تي في. يعني ان لا فالور نومينال 2 هي لا فالور نومينال 1 اللي هي 2000 زائد الاي بي انتيري دو روتار خرجنا فيها 86.67 زائد 17.33 دونك غتخرج ليا 2104. هذا هو لا فالور نومينال 2 2104. دونك فين هي لا بون ريبونس؟ هي ا. هي ا 2104. هي la valeur nominale de la lettre changeante numéro 888 égale à 2104. D'abord, sur la question 2. Question 2 concernant le bordéro d'escompte. Concernant le bordéro d'escompte. Il y a un chevaux de l'escompte. Il y a l'opération de le 27/7/2017. Nord a remis la lettre changeante numéro 20. Il y a la valeur nominale de 104. L'escompte auprès de sa banque reçoit un bordéro d'escompte. numéro 22 ولا في السيت remise à l'escompte. Taux d'escompte 100%. Commission banque 30 درهم و TVA 10%. دابا نحسبوا الاسكونت. دونك الاسكونت
اش كيساوي الاسكونت؟ الاسكونت هو لا فالور نومينال اللي هي 2104 نخدمو بجديده، غنضربوها في لوطو ديسكونت اللي هو 8 وغنضربوها في النومبر دو جور ونقسموها على 36000. بالنسبه للنومبر دو جور، النومبر دو جور هو ديما الاسكونت من لا دات دو لا روميز à l'escompte. La date de la remise à l'escompte, il y a le 27/7 jusqu'à la date de l'échéance. Il y a le 25 et le 25/9. Donc, شوفوها نخدم معكم بطريقة ديال الأستاذ، يعني من le 27/7 jusqu'à le 25/9. دونك نفس لا ميثود، شحال 5 أو هذه 7 عفوا ماشي 5 25/7 27/7 27 صار 7 طل 29 في 9. المهم الطريقه باش كيخدم البروف هنايا بالنسبه للاسكونت، الاسكونت يجيو واحد لا جور دو لا بونك، كيزيد داك النهار ديال لا بونك. نفس الطريقه اللي عندي هنايا اللي درت هنا، غنديرو شهر حنا قلنا كنشدو الشهور فيهم 30 يوم، يعني شهر 7 غيكون فيه 30 ناقص هذا الشهر هذا ناقص 27 زائد 1 دونك غتعطيني 4 وغنزيد لها ان جور دو لا بونك لان هاد الاسكونت كتكون باغ لا بونك، يعني غتولي 5 دونك 5 زائد شهر 8 30 يوم زائد 25 يوم ديال شهر 9 دونك شحال عطاتني؟ عطاتني 60 جور. دونك النومبر دو جور هو 60. دي الطريقه باش كيخدم الاستاذ. انا سولت الطلبه اللي كيقراو عنده قالوا لي بهاد لا ميثود باش كيخدم. دونك الا جينا حسبنا هاد الاسكونت هذا اخرج ليا 28.05 هذا هو الاسكونت. دابا نحسبوا التيفيا. التيفيا شنو كتساوي التيفيا؟ التيفيا هي الاسكونت 28.05 نزيدوا ليه الكوميسيون بونكير اللي هي الكوميسيون بونكير اللي معطي ليا هي 30 درهم وغنضرب في 10% باش نحسب التيفيا. هي التيفيا ديالهم بجوج، التيفيا ديال الاسكونت والتيفيا ديال الكوميسيون بونكير. دونك خرجت لنا 5.8 دونك هذه هي التيفيا 5.8. دونك نحسبوا لي زاجيو. لي زاجيو تي تي سي هما الاسكونت 28.05 زائد الكوميسيون بونكير 30 زائد التيفيا 5.8 58. دونك لي زاجور خرجت 63.85 هذوما لي زاجور. دابا لا فالور اسكونتي. لا فالور اسكونتي لا فالور اسكونتي هي لا فالور نومينال ناقص الاجور. دونك يعني 2104 ناقص هاد 63.85 دونك غنحسبوها شحال كتساوي. دونك عندنا 2104 ناقص 63.85 دونك عطاتني 2040.15 2040.15 دونك هذا هو الجواب الصحيح. دابا نشوفوا لي ريبونس. كتلاحظوا الاسكونت اول حاجه الاسكونت شحال لقينا فيه؟ الاسكونت لقينا فيه 28.5 فالور اسكونتي ولا هي الفالور اسكونتي الفالور اكريدي ا فوتر كريدي. ها هي دابا سي صحيحه لقينا فيها 2040.15 ها هي. والنومبر دو جور النومبر دو جور لقينا فيه 60 جور ها هو 60 جور يعني حتى هاد ان راه صحيحه. دونك هذا هما الجواب الصحيح سي اي دي. دابا نشوفوا كيسيون 3. كيسيون 3 لو 13 نرجعوا لوبيراسيون الاولى هي ديال هاد لوبيراسيون ديال لافونس دو فون. لوبيراسيون ديال لافونس دو فون شنو غايدير هاد لوبيراسيون ديال لو 13 لوبيراسيون ديال 13 فيها غير لافونس دو فون. دونك الا كان لافونس دو فون كيفاش غيتعاملوا معاه؟ غيدير بحال هكا افونس دو فون. دونك هنا عندي بي تي الموين دو بايمون عندي بي تي المهم عن كريديتي الموين دو بايمون مثلا راه بنك ولا كيس باغ اكزومبل على حساب موين دو بايمون وعن كريديت اون ديبيتي الكون ديال
كليون، لان عطينا الفون الكليون. دونك هذه الطريقه بالقيمه اللي عطيناها هي 2000. دونك هذه هي القيمه ديال ليكريتور اللي غنديرو في لافونس دو فون لو 13 5. حيت هنا شنو قال لك؟ قال لك او 13 5 au 35 2005. ولا كنلقاو حنايا قال لك la lettre de change du mois a déjà escompté qui est déjà alors d'avancer info à Hiba le 13 5 2017. ياك هذه ايتر سيغ لوي ايتر سيغ ال لو 14 5. راه حتى لو 14 5 عاد درت عليه ليتر دو شونج جديده، ولكن هو قال لي غير ديال لو 13 5. لو 13 5 كانت فيها غير لافونس دو فون. دونك لافونس دو فون، دونك قلنا كنديبيتيو الكونت ديال الكليون هو، وكنكريديتي الموين دو بايمون. موين دو بايمون مثلا هنا هو لو كونت دو تريزوري، واحد من هاد الجوج، اما لا بونك ولا لا كيس. كونت دو تريزوري دونك يعني ان سي صحيحه. دونك اللي صحاح هو ا اس سي. هادو هما اللي صحاح ا اس سي. دونك ا اس سي. دابا كيستيون 14. كيستيون 14 دابا لو 14 5 2017. لو 14 5 2017 شنو كان فيه؟ كان فيه le renouvellement ديال لي فيت كوميرس. الرونوفلومون ديال لي فيت كوميرس. في الرونوفلومون في الكا نيو كنديرو في الرونوفلومون، راه هادشي راه ديجا شرحته لكم في الكور. في الرونوفلومون قلنا كنديبيتيو الكون ديال كليون effet à recevoir. كنكريديتي لو كونت ديال الكليون، كنكريديتي intérêt et produits assimilés, كنكريديتي état TVA facturé. هذا pour le client، pour le fournisseur نور. هادشي راه pour نور fournisseur. دونك هذه هذا بالفالور نومينال الجديده اللي هي 2104. هذه الكليون بالفالور نومينال القديمه هي لافوز دو فون اللي هي 2000. هذه الاي بي ا اللي حسبنا ولقينا فيها 86.67. وهذه راه التي في لقينا 17.33. دونك هذه الطريقه ديال الكونطابيليزاسيون ديال هاد الرونوفلومون بور الفورنيسور نور. دونك ها هو بور نور. دونك قلنا كان كريديتيو الكونت ديال 73 81 انتيغي برودوي اسيميلي. دونك راه صحيحه. دونك هذه صحيحه. كان كريديتيو لو كونت ديال لو كليون 2000 حتى هي صحيحه. ها هي كليون 2000 انتيغي. كان كريديتيو ايضا لي ايتا تي في فاكتوري. ها هي ايتا تي في فاكتوري، ولكن ايتا تي في فاكتوري الا كتلاحظوا راه لا ريبونس راه ماشي صحيحه. علاش؟ لان ايتا تي في فاكتوري خرجت لنا 17.33، هو دار لكم هنا غير 8.67 يعني خطا. دونك قلنا كنديبيتيو لو كونت ديال كليون ايفي ا ريسوفوار. دونك كنكريديتي لو كونت دو كليون، كنكريديتي لو كونت ديال انتيغي برودوي اسيميلي، وكنديبيتي لو كونت ديال كليون ايفي ا ريسوفوار. بالنسبه لها ايتا فاكتوري راه خطا، هي راه كنكريديتي لو كونت دو ايتا تي في فاكتوري، ولكن المونطون باش كنكريديتي هو هذا هو 17.33، هو داير لكم هنا 6.87 يعني خطا. دونك لي بون ريبونس هما الثلاثه هذا ا بي سي. مفهوم؟ دابا نفس السؤال ولكن بور هبه. بور هبه دابا بور لو كليون. دابا بور هبه كيفاش كنديروا لا كونطابيليزاسيون؟ لا على حساب هاد لا دات دو رونوفلومون هادي، يعني غير كنقلبوا هاد الشيء. دونك داكشي اللي كيديبيتا عندنا كيولي كريديتا، واش كيديبيتا كيتكريديتا. دونك كنديبيتي الكونت ديال الفورنيسور، كنديبيتي الكونت ديال انتيغي بانكير سيغ اوبيراسيون دو فينونسمون، كنديبيتي الكونت ديال ايتا تي في récupérable. Enfin كنكريديتي الكونت ديال fournisseur effet à payer. بالنسبه لي مونطون fournisseur effet à payer كيدخل بلا فالور نومينال جديده 2104، fournisseur فالور قديمه اللي هي 2000 اللي لافونس دو فون، intérêt bancaire des opérations de financement هو هذا الانتيغي برودوي اسيميل ديال الفورنيسور اللي 86.67، اي اونفان ايتا 17.33. بالنسبه لواحد الملاحظه، الا جيتو تشوفوا انا في الكور هاد لوبيراسيون هادي كنت كنسميها انتيغي دي زومبران ايديت.
دابا علاش درت هنا انتيغي بونكير دو زوبيراسيون دو فينونسمون؟ لان الاستاذ كيخدم بهذا الكونت هذا. انا سولت لي زيتيتور اللي كيقراو عند الاستاذ قال لك انه في هذا لو كا ديال الغونوفلومون ديال لي فيت كوميرس شي لو كليون كيستعمل لو كونت ديال انتيغي بونكير سور زوبيراسيون دو فينونسمون. هذه الطريقه باش كيخدم الاستاذ. دونك حنا نخدموا الطريقه ديال الاستاذ. دونك بور هبه قلنا شنو؟ قلنا كنديبيتيو لو كونت ديال الفورنيسور، كنديبيتيو لو كونت دو فورنيسور. قلنا كنديبيتيو لو كونت ديال انتيري بونكير سور زوبيراسيون دو فينونسمون، ها هو سي، ها هو المونطونيت. كنديبيتيو ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج 17.33، ها هي صحيحه، تدي صحيحه، تبي صحيحه، دونك هي بي. وقلنا كنديبيتيو فورنيسور، كنديبيتيو فورنيسور ب 2100 ب 2000، ولكن هو شنو كاتب لكم؟ لو كونت فورنيسور افي ا بي. نو، كنديبيتيو الكونت ديال الفورنيسور ماشي فورنيسور افي ا بي. ها كتلاحظوا كنديبيتيو الكونت ديال الفورنيسور، فورنيسور افي ا بي راه هو كنكريديتي، يعني ان راه ا خطا وحتى هاد الدي خطا. شنو اللي صحيح؟ هو بي اي سي. دابا ننتقلوا للكيسيون نيميرو 6 و 25 7 و 27 7. يعني 27 7 شوف شنو كاين في 27 7 هاد ديال لا رومي ا ليسكونت، لو رومي ا ليسكونت. دابا بوغ نور لو رومي ا ليسكونت بوغ نور كيفاش كتكونطابيليزا الاسكونت؟ دونك هادشي راه ساهل. ديما في الاسكونت كنديبيتي لا بنك، كنديبيتي سيرفيس بونكير، سميتو كنديبيتي سيرفيس بونكير، وي. كنديبيتي انتيري بونكير سير زوبيراسيون دو فينونسمون، هذا القيمه ديال الاسكونت. وكنديبيتي تي فيا ريكوبيرابل سير شارج، ايتا تي فيا ريكوبيرابل. وكنكريديتي الكونت ديال كريدي ديسكونت، كريدي ديسكونت. دونك لي مونطون لا بنك كيدخل بالفالور اسكونتي، الفالور اسكونتي قلنا حسبنا لقينا فيها 2040.15. سيرفيس بونكير عاطي لي 30 درهم. انتيغ بونكير سوز اوبيراسيون دو فينونسمون هو هذاك الاسكونت اللي حسبناه، الاسكونت لقينا فيه 28.05. الايطا تي في ريكوبيرابل القيمه ديال التي في لقينا فيها 5.8. اونفان الكريدي ديسكونت هو لا فالور نومينال هو 2104. دونك هذه هي ليكريتور كونطابل اللي كنديرو ونجيو نجاوبو. دونك قلنا كنديبيتيو الكونت ديال لا بنك ب 2040.15، ها هي بي صحيحه. دونك بي صحيحه. كنكريديتيو لو كونت كريدي ديسكونت، الكريدي ديسكونت راه كيتكريديتا باش كيتكريديتا بالفالور نومينال ماشي بهاد القيم هادو، ها هي او 2104 والفالور نومينال. دونك لي بون ريبونس هما بي اي او. دابا لو 25 9، le 25 9, l'opération du 25 9, on reçoit de sa banque un avis concernant l'encaissement de la date de change numéro 8888. Donc, c'est la date de l'échéance. L'escompte a déjà, l'effet est déjà escompté. Donc, quand on a la date de l'échéance, nous qui dit l'écriture liquide du fournisseur. L'écriture liquide du fournisseur qui annule le crédit d'escompte. Donc, il débite le crédit d'escompte. ومن بعد شنو كيدير؟ كيانيلي لي في، يعني كيانيلي كيدير كليون افي ا ريسوفوار في الكريدي. هادي كيدخلها بالفالور نومينال ديال لي في اللي هي 2104 2104. دونك هادي الشيء اللي كيدير الفورنيسور في لا دات دو ليشيونس. دونك تيبيت هذا الا كان ديجا اسكونتي، الا كان ديجا اسكونتي كيديبيت الكون ديال كريدي ديسكونت وكيكريديتي الكون ديال كليون افي ا ريسوفوار والفالور نومينال ديال لي في دو كوميرس. دونك le 25 دونك قلنا كيديبيتي le compte ديال crédit discount débiter le compte de crédit discount هي سي crédit débité ok créditer le compte ديال client effet à recevoir donc يعني دي. دونك شنو هما الاجوبه الصحيحه؟ هما سي اي دي. دابا نكون دابا ساليت البارتي ديال لي زيفيت كوميرس. دابا ننتقلوا للبارتي ديال لي زامورتيسمون. دونك على بركه الله. Le 25/3/2012, l'entreprise Nord a acquis un matériel de transport pour 264 000 dirhams TTC à crédit. Le C5/2018, Nord a cédé ce matériel pour 50 000 dirhams règlement dans 60 jours. Notez bien,
ce montant est amortissable, ce matériel est amortissable en dégressive méthode fiscale sur 5 ans. دونك على بركة الله نبداو نجاوبوا على التمرين. أول حاجة كتلاحظوا بأنه عطاني هاد المونطون تي تي سي، دونك خاصني نحولو لأوغ تاكس، خاصني نحولو أوغ تاكس. دونك باش نقدر نحول من تي تي سي لأوغ تاكس كنشدو المونطون باش نحسب أوغ تاكس، كنشدو المونطون باش نحسبو أوغ تاكس، كنشدو المونطون تي تي سي كنديفيزي على 1.2، دونك عندنا 264,000 غنقسموها على 1.2 غتعطيني لا فالور دوريجين أوغ تاكس هي 220,000 درهم. دونك هادي هي، دونك هنايا على بركة الله. دونك شوفوا السؤال الأول، قالك السؤال الأول غنحتاجو لو بلون دامورتيسمون، دونك خاصني نديرو لو بلون دامورتيسمون. دونك ها لو بلون دامورتيسمون. دونك هاد الماتيريال امتى تشرى في لو 25/3/2012 وفيه 5 سنين ديال لا ديغي دو في، لو 25/3/2012. دونك هو اول عام دخل فيه هو 2012. تشرى في شهر 3، يعني شحال من شهر كاين بالنسبه ل 2012؟ من شهر 3 حتى شهر 12، دونك 10 شهور 9 موا. ابخي 2013 عام كامل، 2014 عام كامل، 2015 عام كامل، 2017 عام كامل. دونك يلاه دابا شحال؟ 4 سنين و10 شهور، باقي لي عندي خصني شهرين باش نكمل 5 سنين. دونك شهرين هما في 2017 ولكن 2 موا. فهم؟ دابا لا باز دو كالكيل العام الاول المهم بالنسبه للطو ديغريسيف راه هنا عندنا لا ديغي دي في 5 ans. دونك لوطو ديغريسيف بالنسبه ل 5 ans راه معروف هي 40%، حيت لوطو ديغريسيف شنو هو كنشدو لوطو ديغريسيف نحسب لوطو ديغريسيف هو 1/5 مضروب في 100 في الكويفيسيون اللي هو 2، دونك هو 40%. هذا هو لوطو ديغريسيف. دونك لوطو ديغريسيف جميع السنوات راه كتطبق عليهم 40%. دونك العام الاول لا باز دو كالكيل هو لا فالور دوريجين، لا فالور دوريجين هي 220,000 درهم. دونك لو تو كونستون كيفاش كتحسب لو تو كونستون؟ لو تو كونستون ديما كندير واحد الكسر. الكسر شنو كيكون؟ في البسط ديالو عدد الشهور اللي كاين في هذا العام. هذا عام 2012 فيه 10 شهور ها هي. دونك 10 كنقسمها في عدد الشهور اللي كاينين في لا ديغي دي في. عدد الشهور اللي كاينين في لا ديغي دي في هي 60. الا جينا حسبنا 10 زائد 12 زائد 12 زائد 12 زائد 12 زائد 2 هي 60. وكنحسبها شحال كتساوي ليا، كنضربها في 100 باش نتاكد. دونك الا ضربتها في 100 دونك 10 على 60 نضربوها في 100، دونك 10 مقسومه 10 على 60 دونك عطاتني 16.66%. شكون اللي كبر؟ واش 40% ولا 16.66%؟ كبر هي 40%. دونك اغوتوني 40%، دونك غنخدموا 40%. دونك غنحسبوا الانويتي. الانويتي شنو هي هاد لا باز دو كالكيل كنضربوا في لوطو اللي هو اغوتونيغ الكبير وكنضربوا في 10 على 12 حيت عندي بروراتا طومبوري ديال الشهور 10. دونك الا ضربنا في دونك نشدو 220,000 كنضربوها في 40% وكنضربوها في 10 على 12 10 على 12 يعني عندي لا بروراتا. دونك عطيني 73,000 و333.33. دونك العام الكيميل دابا هو نيت 73,333. الفي ان ا هي لا فالور دوريجين موان هاد الكيميل، دونك تعطينا 146,666.67. دونك الفي ان ا ديال لا فان ديكزيرسيس ديال 2018 هي لا باز دو كالكيل ديال 2013 ولا الفي ان ا دو ديبي ديكزيرسيس. دونك هي 146,666.67. دونك لا ميم شوز هنايا حتى 2012 مشات 2012. دونك شحال بقى عندي من شهر؟ بقى عندي 2013 14 15 16 وشهرين ديال 2017 يعني بقاو عندي 50 شهر. دونك هنا فيش الشوز كندير واحد الكسر. شحال من شهر كاين في 2013؟ 12 شهر العام كامل. كنقسموا على عدد الشهور اللي بقات ليا في لا ديغي دي في حيت 10 شهور مشات الاولى بقات ليا 50. دونك 10 لا دونك 12 على 50 لا ميم شوز نشدو 12 نقسموها على 50 غتعطيني 0.24 يعني 24%. 24% شكون اللي كبير؟ واش 40% و 24%؟ الكبير 40%. دونك اغوتونيغ 40% بقاو خدامين 40%. دونك لا ميم شوز غنشدو هاد لا باز دو كالكيل غنضربو في اش؟ غنضربو في 40% اغوتونيغ. دونك غتعطيني 58,000
و666.67. دونك إلا جمعنا هاد الكيميل القديم مع هاد الانويتي الجديدة غتعطيني 132,000 درهم. دونك لا ميم شوز، لا باز دو كالكيل ولا لا فالور دوريجين، هاد لا فالور دوريجين ناقص لو كيميل باش نبداو الفي ان. الفي ان ديما توجور لا فالور دوريجين موال الكيميل دامونتسمون. دونك 200,000 ناقص 132,000 تعطيني 180,000. دونك هاد الفي ان دو فان ديكزيرسيس هي الفي ان دو بي ديكزيرسيس بالنسبة ل 2014 180,000 درهم. لا ميم شوز 2010 مشات، 2012 مشات، دونك شحال بقى عندي من شهر؟ بقات عندي 38 شهر، هي تبقى 2014 12 زائد 12 ديال 2015 زائد 12 ديال 2016 زائد شهرين هي 38 شهر. لا مش شوز هاد 2014 عام كامل 12 شهر، دونك البسط نديرو عدد الشهور اللي في 2014 مقسومه على عدد الشهور اللي بقاو اللي هما 38. دونك لا ميم شوز غنشدو 12 نقسمو على 38 ونشوفو شحال عطينا في البورسونتاج. دونك تعطينا 31.57%. شكون اللي كبير؟ 40% باقي هي اللي كبيره، دونك اغوتونير 40%. دونك يعني نشدو هنا فين شوز باز دو كالكي في 40%. الا جينا حسبنا غتخرج ليا 35,200. دونك لو كوميل دامونتسمون 130,000 زائد 35,200 اللي هي 167,200. دونك الفي ان ا توجور الفالور دوريجين موال الكوميل 167,220 زائد 167,200 دونك هي 52,800. دونك لا ميم شوز 52,800 الفي ان ديال الاخر. دونك هنايا لا ميم شوز نشدو شحال بقى لي؟ بقات لي 2015 16 و17، بقات لي شهر 12 شهر ديال 2015 12 شهر ديال 2016 وشهرين. دونك هي شحال؟ هي 26 شهر اللي بقات 26 شهر. دونك الا جينا نحسبو 12 مقسومه على 26 نتاكدوا شحال تساوي باللوطو مقسوم على 26 غتخرج ليا 46.15%. دابا شنو كتلاحظوا؟ شكون اللي كبير؟ غتخرج ليا 46 فاصلة 15 46.15%. هادشي واش خرجت ليا. دونك المهم نحيدوها، المهم غير باش تعرفوا دابا شكون اللي كبير؟ كبير لوطو كونستون هو اللي كبير من الطو لينيير، عفوا لوطو كونستون اكبر من الطو ديغريسيف. دونك في هاد لوكا شنو عندي؟ غنخدمو باللوطو كونستون، ولكن هنا عندي مشكل ديال الفاصل، عندي 46.15 اكسيتيرا كاين الارقام. دونك غنخدم بالكسر باش ما يكون عندي مشكل، نخدم بهذا الكسر هذا نخدمو. دونك اغوتيني هو الكسر، هنا غنخدمو بلوطو كونستون. دونك غنحسبو هنايا غنشدو هاد لا باز دو كالكين غنضربو في هاد لوغوتيني غادا 12 على 26 دونك عطيني 24,000 عطينا 24,369.23. دونك نحسبوا الكيميل، هذا الكيميل القديم زائد هذا الانويتي عطاتينا 191,569.23. في ان ا هو 220,000 ناقص الفالور دوريجين ناقص هذا الشيء يعطينا 28,430.77. دونك هذا الفي ان ا نبدا بها العام الجديد. دونك 28,430.77. دونك لا ميم شوز هنايا نبقاو ديما خدامين. دابا اون فوا زافي راه بقى نخدم ديما بالكون كونستون صافي. دونك انا شحال من شهر عندي في هذا العام؟ 12. دونك شحال بقى لي؟ بقات لي 2016 و 2017 شهرين ديال 2017 و 12 شهر ديال 2016 يعني مقسم على 14. دونك غنخدموا بهذا لان هذا راه باين واش كبر من هذا. دونك غنخدموا ب 12 على 14. علاش خدمت ب 12 على 14؟ لان الا جينا نحسبوا هذا بالمية نلقاو فاصله بزاف، عندنا مشكل ديال الفاصله. دونك الا شدينا هاد لاباز دو كالكيل ضربنا في هذا عطينا نيت 24,369.23. دونك هنايا الكيميل هذا زائد هذا يعطينا 215,938.46. دونك الفي ان ا الفالور دوريجين ناقص هذا الكيميل عطاتني 4061.54. دونك هذا الفي ان ا نبدا بهذا العام 4061.54. دونك هنا راه باين جوج مقسوم على جوج يعني راه كتساوي 100%. دونك غنخدمو 100%. دونك هذه في 100% راه نفس العدد 4061.54. دونك الا جمعنا هذه مع هذه عطيتيني لا فالور دوريجين ديال 220,000 درهم. دونك هنا راه زيرو. دونك هذا هو الطابلو تاعنا نجاوبو على لي كيستيون. دونك question numéro 8. D'après le plan d'amortissement, elle حسب le plan d'amortissement. Donc, le taux linéaire moyen est supérieur au taux dégressif à partir de 2015. صحيحة.
لان رجعتوا لهنا ابارتيغ دو 2015. في 2015 فاس هاد لوطو لينيير كيكون اكبر من لوطو ديغريسيف وكنخدموا بالطو لينيير في 2015. دونك يعني الجواب الصحيح هو يعني ا صحيحه. دونك ا صحيحه. دونك هنايا l'auto linéaire moyen supérieur auto dégressif partir donc khata. La dotation de 2012 est égale à 88,000 درهم. واش لا دوتاسيون دو 2012 كتساوي 88,000 درهم؟ نتاكدوا لا دوتاسيون دو 2012 اش كتساوي 73.73 يعني خطا. دونك هنايا قال لك لا دوتاسيون دو 2015 est égale à 24,369.23. 2015 ها هي اللي خرجت لنا 24,369.23 يعني الجواب الصحيح تاع دي راه صحيحه. دونك شنو هما الاجوبه الصحيحه؟ هي ا و دي. دابا دابخي لو بلان دامورتيسمون لو في ان ا او 31 12 2016 اي ايغال. شوفوا الفي ان ا ديال 31 12 2012 الفي ان ا ديال 2012 الفي ان ا هي اش كتساوي 4061.54 يعني صحيحه ا لقيناها. لو في ان ا او مومون دو لا سيسيون le VNA au moment de la session كتساوي زيرو. المهم هذا فين تتباع؟ هذا الماتريال تتباع في 2018 ياك. و الفي ان ا امتى كتساوي زيرو؟ تتساوي زيرو في 2017 ها هي. يعني هو من تباع يعني راه كان راه توتالمون امورتي حيت الماتريال ملي كيتباع من بعد ما تتقاضى لا ديغي دو في ديالو كنقولوا عليه توتالمون امورتي. دونك توتالمون امورتي كتعني ان الفي ان ا ديالو كتساوي زيرو. دونك يعني في سميتو او مومون دو لا سيسيون راه الفي ان ا ايكال زيرو. دونك بي صحيحه. دونك لو في ان ا او مومون دو لا سيسيون ايكال 4061.54 نو خطا. حيت اللي قلت هذه صحيحه يعني قلت بحال اللي قلت انه تباع في 2016 ولكن هو راه تباع في 2018. دونك خطا. لا سوم دي زامورتيسمون او مومون دو لا سيسيون ايكال ا 220,000 درهم. صحيحه حيت هو من تباع في 2018 راه الكيميل دامورتيسمون ديالو ها هو كان كيساوي 2220 وهذه غتبقى ديما حتى نهار فاش كيتباع غتنانيليها يعني ان لو كيميل دامورتيسمون ديالو راه 220,000 درهم. دونك راه صحيحه حتى دي صحيحه. دونك ا بي دي هما الصحاح. دابا لو ريزلتا دو سيسيون دي ماتيريال لو ريزلتا. دونك لو ريزلتا دو سيسيون كيفاش كتحسب؟ ديما كنشدو البري دو سيسيون ناقص الفي ان ا. هو شحال تباع؟ هو تباع ب 50,000 درهم. دونك باش نعرف الريزلتا دو سيسيون كنشدو البري دو سيسيون اللي هي 50,000 درهم كنقصوها من الفي ان ا. الفي ان ا راه كتساوي زيرو. دونك يعني شحال كيساوي؟ عندي بليس يعني عندي واحد البلي فالي ديال 50,000 درهم. دونك عندي واحد البلي فالي. دونك ريزلتا بوزيتيف بلي فالي. دونك عندنا هو عندنا اون بلي فالي و اوسي عندنا هاد لو ريزلتا ايغال او بري دو سيسيون كتساوي البري دو سيسيون. علاش؟ لان البري دو سيسيون 50 درهم وتلقينا الريزلتا 50 درهم 50,000 درهم. البري دو سيسيون 50,000 درهم الريزلتا 50,000 درهم يعني ان ديما الا كان الماتيريال اي توتالمون امورتي يعني تباع من بعد ما تقاضت لا ديغي دو في ديالو راه الريزلتا دو سيسيون راه كتساوي البري دو سيسيون. هذه معروفه الريزلتا دو سيسيون كتساوي البري دو سيسيون. دونك الاجوبه الصحيحه هما بي اي دي. دابا نشوفوا كيستيون 11 au 31 12 2012 l'entreprise Nordwa شنو خاصها دير في لو 31 12 2012؟ لو 31 12 2012 شنو عندنا غير دوتاسيون يعني خاصنا ندير لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لا دوتاسيون هادي. دونك كيفاش كنديروا لا كونطابيليزاسيون دو لا دوتاسيون؟ دونك تنديبيتيو الكونت ديال دوتاسيون ديكسبلواتاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles وكنكريديتي الكون ديال امورتيسمون انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج مثلا لان ماتيريال انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج ولا ماتيريال اوتياج داكشي. دونك كنانوي كنديبيت باش المونطو اللي كندير المونطو ديال لا دوتاسيون هي 73,333.33 القيمه ديال الدوتاسيون ولا ديال الانويتي ديال 2012 دونك يعني نشوفوا الاجوبه الصحيحه. هذا راه قال لك في 2012. دونك قلنا كنديبيتيو الكونت ديال دوتاسيون ديكسبلواتاسيون دي ماتيريال ها هو صحيحه. كنديبيتيو دوتاسيون ديكسبلواتاسيون دامورتيسمون ديال هذا الماتيريال ديزموبيليزاسيون كوربوريل وكنكريديتيو اش
كنكريديتيو المهم ديزولي عفوا المهم قلنا كنكريديتيو اول حاجه هاد لو كونت ديال 28 34 اللي هو امورتيسمون ديال ماتريال، ها هو كيتكريديتا 300300 ديال كاينه ا صحيحه. وقلنا كنديبيتيو لو كونت ديال دوطاسيون ديكسبلواتاسيون، ها هو دوطاسيون ديكسبلواتاسيون كيديبيتا. دونك الاجوبه الصحيحه هو ا اي بي. دونك هادوما لي بون ريبونس ا اي بي راهما كاينين. هيا دوطاسيون كديبيتا وهي امورتيسمون كتكريديتا. دابا الكيسيون 12 الكيسيون 12 relative à l'opération de scission. L'opération de scission donc هنا السيسيون كيفاش كان سيسيون ريغلومون دون 60 جور يعني اكريدي. دونك يعني بالنسبه للسيسيون كيفاش غنديروا لا كونطابيليزاسيون. دونك لا دات دو سيسيون غادي نديبيتي الكونت ديال اللي انا قال لك ريغلومون دون 60 جور يعني اكريدي. دونك كريونس sur scission des immobilisations. Ou كنديبيتي الكونت ديال برودوي سيسيون des immobilisations corporelles. هنا المونطور راه 50000 وفي الكريدي 50000 درهم. دونك هذه الطريقه فاش كنديروا لا كونطابيليزاسيون. دونك كويسيون 12 قلنا كنكريديتيو لو كونت ديال برودوي سيسيون des immobilisations corporelles راه باينه. وكان ديبيتي لو كونت ديال كريون سير سيسيون دي زيموبيليزاسيون، ها هي لانها اكريدي. دونك ا اي سي هما الاجوبه الصحيحه. دونك دابا ننتقلوا للباج سويفونت. دونك اخر كيستيون بالنسبه لي زامورتيسمون، لا زامورتيسمون باقي 2. دونك او 31 12 2018 شنو كدير لو 31 12 2018 هذا بور لونغيسترومون ديال لوبيراسيون ديال السورتي ديال الماتيريال. باش نديروا لي سورتي شنو كنديروا دابا راه هو توتالمون امورتي، يعني توتالمون امورتي ما كنديروش الكونطابيليزاسيون ديال لا دوطاسيون كومبليمونتير ديال دوطاسيون دامورتيسمون كومبليمونتير ديريكتومون كديري السورتي كنديبيتي الكونت ديال امورتيسمون ماتريال اوتياج وكنكريديتي ماتريال اي اوتياج. هنا كنديروا اش لا فالور دوريجين ديالو اللي هي 220000 درهم. Parce que la cumul d'amortissement, la somme d'amortissement au moment de la scission, c'est la valeur d'origine. Ah ouais, 220000 درهم. Donc هذه الطريقة اللي كنديرو. Donc نجاوبو. Donc قلنا question 13 قلنا كان ديبيتيو الكونت ديال امورتيسمون دو ماتيريال، ها هو 220000 درهم هي. وكان كريديتيو اش لو كونت دو ماتيريال السميه ديالو ها هي بي، ها هي 220000 درهم. دونك الاجوبه الصحيحه هي بي اي دي هما الاجوبه الصحيحه. دابا كيستيون 14. كيستيون 14 lorsque l'entreprise cédait à une immobilisation totalement amortie. A قال لك لا بلي فالي دو سيسيون ايغال او بري دو سيسيون. راه شرحناها هنا في هذا ليكزومبل هذا البري دو سيسيون 50000 درهم وتلاقينا ان البلي فالي 50000 درهم يعني صحيحه. لو كوميل دامورتيسمون اي سوبيريور على فالور دوريجين. نو ها شنو لقينا ان لو كوميل دامورتيسمون كيساوي لا فالور دوريجين 220000 ماشي كيتسمى. دونك يعني بخطا الفي ان ا او مود دو سيسيون انيل. راه تاكدنا ان الفي ان ا مود دو سيسيون انيل لان الفي ان ا راه زيرو في 2017 هو تباع في 2018 يعني كتكون نيل. دونك لا دوتاسيون كومبليمونتير ني با كونطابيليزي. راه قلتها لكم هاي ما كتكونطابيليزاش. شنو كتكونطابيليزا كتكونطابيليزا غير السورتي ديال الماتيريال يعني لوبيراسيون دو سيسيون والسورتي ديال الماتيريال. دونك اللي صحيح هو ا سي اي دي. دابا ننتقلوا للبارتي ديال لي زيموبيلي لي بروفيزيون. دونك دابا ننتقلوا للبارتي ديال لي بروفيزيون. دونك le 31 12 2017 une créance de l'entreprise Nord envers un client solvable est devenue totalement irrécoverable. Donc عندنا واحد الكليون اللي هو سولفابل كليون اوردينير كان عادي ديريكتومون ولا ايريكوفرابل. دونك هذا الكليون هذا راه ما كتكونش مطبقه عليه واحد لا بروفيزيون من قبل. دونك توجور في لا كونطابيليزاسيون ديالو شنو كنديروا اش كنديروا لوبيراسيون ديال بيرت لا كونستاتاسيون دو بيرت. هادشي اللي كنديروا كونستاتاسيون دو بيرت. دابا الطريقه باش كنخدموا على حسب اللي كيدير البروف اللي كيدير هذا الاستاذ هذا. دونك هنايا شنو كيدير هاد لي زيكريتير
Donc, qui débite le compte de perte sur créance irrécouvrable, ou qui débite état TVA facturé, ou donc, ok, créditer le compte de client. Et nos clients عادي كان solvable عادي. دونك هكا كنديرو. حيت دابا إلا جيت تشوفو تشوفوني أنا في مشرحة الكور ديالي الكا ديال كليون سولفابل ولا انسولفابل كنخدم بالكونت ديال كريونس دوفوني ايريكوفرابل. كنخدم بهذا الكونت هذا حيت كاين شي بروف كيخدم بهذا الكونت. بالنسبه لهذا الاستاذ هذا كيخدم بهذه الطريقه هذه انه كيديبيتي هذا الكونت هذا يعني بيرت دو سي كريونس ايريكوفرابل كيستعمل في لو دوكا سوا كان كليون سولفابل يدوفوني انسولفابل سوا كان كليون دو تو يدوفوني انسولفابل تو لي كا كيستعمل هذا الكونت هذا. حيت نورمالمون خاصنا نفرقوا بيناتهم باش نعرفوا ان كريونس devenir recoverable qui est le cas ديال client solvable devenir insolvable ou le compte ديال perte créance irrécoverable qui est le cas ديال client de te ولا client insolvable. ولكن هذه الطريقه فاش كيخدم البروف. دونك مفهوم. دابا هذه كتدخل بالاور تاكس perte créance irrécoverable كيدخل بالاور تاكس ديال الكريونس لان الكريونس شحال قال لك هنايا انما اصلا ما عطاناش لي مونطون كاع نهائيا. دونك هذا راه كيدخل بالاور تاكس باش تعرفوا. هذه هي التي في وهذا راه تيكون بالتي تي سي. مفهوم. يعني الأجوبة الصحيحة يعني عندي نديرو أول حاجة هاي ديبيتي الكونت بيرت سي كريونس ايريكوفرابل. دونك قلنا أيضا كان ديبيتي الكونت ديال إيتا تي في فاكتور ها هو السي صحيحة أو كان كريديتيو لو كونت دو كليون. ها هو الكونت دو كليون راه كريديتا ماشي كليون دو تو إلتيجو كان كريديتي الكونت دو كليون لأنه كليون سولفابل عادي. دونك هذا هما يعني سي إي دي هما اللي صحاح. D'abord, question 16. Question 16. Un client de te de l'entreprise Nord. Donc, est redevenu solvable. Et qu'un client de te est redevenu solvable. Le montant de créance TC est de 12 000 dirhams. TVA à 20%, taux de dépréciation au 31 12 2016. Donc, هنايا عندنا واحد الكليان اللي هو كان ديجا كليون دو تو. شحال كان كريونس تي تي سي ديالو؟ تي تي سي كانت كتساوي 12000 درهم. دونك غنحسبوا ليه الاور تاكس. اور تاكس ديما كنقسم على 1.2 تعطيني 10000 درهم. قال لك هو في 2012 كانت عليه واحد لا بروفيزيون ان ديبريسياسيون واحد لا بروفيزيون دو 25%. دونك يعني البروفيزيون اللي كانت عليه في 2012 هي تنشدوا الاور تاكس 10000 درهم نضربوها 25%. دونك عطاتيني 2500. دونك كانت عليه بروفيزيون 2500. دابا عفوا هذه 2012 في 2012 راه ديجا درنا ليه لاحظت واحد لا كونستاتاسيون ديال البيرت كونستاتاسيون ديال لا دوتاسيون دو بروفيزيون. ولكن جا قال لك في 2017 قال لك اي دوفوني سولفابل يعني ما بقاش بروفيزيون. دونك هاد لا بروفيزيون اي سون اوبجي. دونك شنو خاصها في 2017 خاصها انيلاسيون. والانيلاسيون كيفاش كنديروا انيلاسيون بالنسبه لي زيكريتور كونطابل؟ انيلاسيون راه كنكتبوا كنديبيتي الكونت ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت راتاشي و كنكريديتي الكونت ديال reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. واش كان اني البروفيزيون القديمه اللي هي 2500. دونك هذا هو الطريقه الصحيحه. دونك هادو هما لي زيكريتور كونطابل اللي كنديرو. دابا كيسيون 16 قلنا ها هي. دونك هنايا كوشي ان بون بروبوزيسيون. لا بروفيزيون اون 31 12 2016 شحال كتساوي لا بروفيزيون؟ حسبناها في 2016 هي 2500. دونك 2500. دونك ها هو بي صحيحه. لا بروفيزيون 31 12 اي ايكال ا 2500. La provision en 31/12/2017. La provision en 31/12/2017 راه زيرو حيت ما كايناش بروفيزيون. دونك ايكال ا زيرو. ما كايناش بروفيزيون ايكال ا زيرو. دونك au 31/12/2017 الطريقه اللي غنديرو خاصنا انيلي لا بروفيزيون ديجا كونستاتي. ها هي ديجا انيلاها. هاد لا بروفيزيون ديال 2016 انيلات يعني صحيحه. اجستي لا بروفيزيون على وسط خطا.
débiter le compte de provision pour dépréciation de clients et comptes rattachés. هيا ديبيتيناها يعني الجواب سي صحيح. et créditer le compte de reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. حتى هذه صحيحه. دونك الاجوبه الصحيحه انيلي لا بروفيزيون ديبيتي لو كونت هي ليكريتور كونطابل ديالها كان ديبيتي بروفيزيون بور ديبرسيون كليون كونت راتاجي وكان كيديتي الكونت ديال لو ريبريز. دونك الاجوبه الصحيحه هما ا سي اي دي. دونك ا سي دي. دابا سويفونت le 31/12/2006 une créance de l'entreprise Nord envers un client solvable est devenue de le montant de créance était 18000 درهم TVA 20%. Nord espère récupérer 40% en 31/12/2017. Ce client est devenu totalement insolvable. Donc, totalement insolvable. Donc, une créance, il y a un client عادي solvable. كنا كنتسالو واحد المونطون ديال الكريونس تي سي هو 18000 درهم. دونك عندنا واحد المونطون ديال الكريونس تي تي سي كيساوي 18000 درهم. دونك جينا نحسبوا الاور تاكس توجور هو 15000 درهم. ديما كنخدم على 1.2. في 2016 قال لك ان هذا الكليان ديجا كان كليان عادي، ولكن في 2016 شنو وقع عليه؟ في 2016 ولا كليان دو تو. يعني اول حاجه خاصني ندير قبل ما نحسبوا لي كالكولي لي بروفيزيون داكشي خاصني ندير الغو كلاسمون ديالو، نحولو من كليان عادي كليون دو تو. دونك عندي بيتي كليون دو تو اي لي تي جو وعن كريديتي الكون ديال كليون. دونك هذا باش كنديرهم بالتي تي سي 18000 هذه اول حاجه خصني ندير. دونك من بعد راه كنكونستاتيو عليه لا بروفيزيون باش كونستاتا راه كنديبيتي الكون ديال دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس دو لاكتيف سيركيلون وكنكريديتي الكون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت راتاشي. دونك كنحسبوا لا بروفيزيون ديالو. قال لك لا بروفيزيون قال لك هنايا Nord espère récupérer 40%. يعني هي كانت تتمنى انه يخلص 40%، يعني ان 60% هو لو بيرت، يعني ان الطو دو بروفيزيون هو 60%. يعني غنشدو باش نحسبوا لا بروفيزيون هاد راه ديال 2016 باش نحسبوا لا بروفيزيون غنشدو 15000 نضربوها في 60%، لانه قال لك 40% كتمنى انه يخلصها، كتوقع انه يخلص 40%. دونك 60% اللي ما غاديش يخلصها فيها هي داك هو البيرت بروبابل. دونك هذاك هو البيرت بروبابل. دونك الا جينا نحسبوا لا بروفيزيون تخرج لنا 9000. بروفيزيون تخلص لنا 9000. دونك نجاوبوا نبدا بال 31/12/2016. لونتربريز نور دوا اش قلنا اول حاجه كدير الغو كلاسمون. باش دير الغو كلاسمون خاصها تكريديتي الكونت ديال الكليون وديبيتي الكونت ديال الكليون دو تو اي لي تي جو ب 18000 درهم بالتي تي سي ماشي بالاور تاكس، بالتي تي سي. يعني ان ا وهاد بي راه خطا. علاش خطا؟ لان لي مونطون باش داخلين راه خطا. هاد لي مونطون باش داخلين خطا ماشي هما، راه خاص يكون هنا 18000 يعني هادو خطا بجوج. من بعد قلنا كنكونطابيليزيو هاد لا دوتاسيون دو بروفيزيون كونستاتاسيون ديالها. دوتاسيون لقينا فيها 9000. دونك 9000 دونك 9000 دونك كنديبيتي الكونت ديال دوتاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون هو ديبيتي لو كونت دوتاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كريونس دو لاكتيف سيركيلون 9000. دونك دي صحيحه. وكنديبيتي لو كونت ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون كونطاشي ب 9000 حتى هي صحيحه. دونك الجواب الصحيح هو سي اي دي. Donc après suivant, d'abord le 31/12/2017. Pour le 31/12/2017 باش تفهموا قال لك هاد الكليان ديفوني انسولفابل. كيفاش كنديروا دابا؟ راه كان كليان دو تو عادي وشويه ولا انسولفابل. دونك ضروري خاصني ندير لي جوج كريتير، خاصني ندير لي لا كونستاتاسيون دو بيرت او الانيلاسيون دو بروفيزيون اللي ديجا كونستاتي. دونك لي كريتير فاش كنديروا دونك كونستاتاسيون دو بيرت نكتب الكون ديال بيرت sur créance irrécouvrable DB état TVA facturé. Enfin client de te et litigieux. La traite client de te et litigieux
لانه راه هو ديجا درنا ليه الغوكلاسمون حولنا من كليون عادي كليون دو تو الي تيجو مفهوم. دونك هذا كيدخل بالاوغ تاكس ديال اللي كنتسالوه اللي هو 15000 درهم. هذا التي في راه باين 3000 اللي جينا حسنا 16300 عطيني 3000 وكليون دو تو اللي تيجيو كتدخل بالتي تي سي 18000 داكشي اللي كنتسالوه. دونك كنانيليو لا بروفيزيون اللي ديجا كونستاتي لا بروفيزيون اللي ديجا كونستاتي باش تاني لا بروفيزيون دو كريونس. دونك كنديبيتي الكون ديال provision pour dépréciation du client et compte rattaché ou créditer le compte ديال reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. Donc le montant كنديروا la provision اللي déjà constatée هي 9000 كنانيلي ديك 9000 ديال البروفيزيون 9000 دونك جاوبوا قلنا كنانيليو لا بروفيزيون ديال 2016. دونك الجواب صحيح كيتاني لا بروفيزيون. Donc annuler la provision de 2016. Oui. كان ديبيتيو لو كون ديال 61 82 بارتي كريونس 15000 درهم. وي راه كاين ها هي درتها 15000 درهم يعني بي صحيحه. ديبيتي تيفا ايتا تيفي ريكوبيرابل عفوا ايتا تيفي فاكتور ب 3000 دونك سي صحيحه. كريديتي لو كونت كليون خطا كان كريديتي لو كونت دو كليون دو تو ال تي جو ماشي كونت ديال كليون. دونك ا بي تي ولا صح. D'abord, suivante. Le 25/4/2015, l'entreprise Nord a acquis, dans un objectif de spéculation, 1000 actions au cours unitaire de 400 dirhams. Le cours de ces actions à la bourse des valeurs est de 340 dirhams au 31/12/2015. Au 31/12/2016, le cours de ces actions est 360 dirhams. Le 2/6/2007, Nord a cédé la moitié des actions pour 370 dirhams l'une par virement bancaire. أول حاجة كاين دابا اللي كيشوف هاد الشيء اللي ما يعرف دابا ما غاديش يعرف شنو راه كنخدموا هنايا. يشوف تيتر ما يعرف واش تي في بي ولا تي بي. كتلاحظوا بأنه هو قال لنا هنا كتب لنا أكي دون ان اوبجيكتيف دو سبيكيلاسيون. وديما ما كيبان لكم سبيكيلاسيون راه كنهضروا على التي في بي تيتر اي فالور دو بلاسمون. تيتر اي فالور دو بلاسمون راه بوغ موتيف دو سبيكيلاسيون راه معروفين. دونك هادو راه تي في بي داكور هادو راه تي في بي. دونك نبداو. دونك عندنا هاد لونتربريز شنو دارت؟ قال لك شرات 200 اكسيون او كور دونيتير. دونك شرات دونك نحسبوا لا فالور دوريجين ديال هاد لي تي في بي غنشدو شحال من اي تي في بي شراو 2000 200 عفوا بشحال الثمن ديال الواحد 400. دونك شحال كتساوي 80000 درهم. دونك هادي هي لا فالور دوريجين ديالو مفهوم. دونك نبداو ب 2015. 2015 قال لك لو كور دي زاكسيون à la bourse des valeurs 340 درهم. يعني نحسبوا لا فالور اكطويال ديال 2015. عندنا 200 اكسيون نضربوها في 340 ها هي 340. دونك الا ضربنا في 340 عطيني 68000 درهم. شنو كنلاحظوا بان لا فالور اكطويال اصغر من لا فالور دوريجين. دونك كاينه بروفيزيون. دونك اليا واحد لا بروفيزيون واحد الخساره محتمله. لا بروفيزيون هي ديما الفرق هي 80000 ناقص 60000 دونك هي 12000. يعني كاينه واحد لا بروفيزيون كونستاتاسيون دو بروفيزيون. كاين واحد لا كونستاتاسيون دو بروفيزيون. دونك خاصك تكونستاتا هاد لا بروفيزيون. الطريقه باش كتكونستاتا لا بروفيزيون حنا عندنا هنايا عندنا اش راه عندنا تي في بي. دونك كنديرو الكون ديال دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي. وبالكريدي كنكتبو بروفيزيون بور ديبريسياسيون تي في بي. كندخلو القيمه ديال هاد لا بروفيزيون اللي هي 12000 درهم. 12000 درهم مفهوم. دابا نجاوب على كيسيون ثاني كونسيرن اكزيرسيس 2015. قلنا كنديبيتيو الكون ديال دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي ب 12000 درهم. دونك نقلبوا عليه الجواب صحيح. ديبيتي دونك ها هي ديبيتي او كتلاحظوا او ديبيتي لو كونت de le compte
دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي في بي 12000 درهم هي صحيحه. كنكريديتيو لو كون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي في بي، كريديتي لو كون دو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو في بي ها هي. دونك كتلاحظوا هي صحيحه، كريديتي لو كونت بروفيزيون بور ديبريسياسيون 12000 درهم. دونك وحتى دي صحيحه، لان علاش؟ لان شحال كان الثمن ديال السهم؟ 400 درهم. وشحال ولا 340، يعني شحال كنخسروا في كل سهم؟ كنخسروا فيه 60 درهم. يعني il a constitué une provision de 60 dirhams par action. ها هي دي صحيحه، ان كل سهم كنخسروا فيه 30 درهم. دونك دابا نمشيو ل 2016. pour 2016 ندرسوا 2016. pour 2016 لا ميم شوز. شحال الثمن ديال السهم ولا 360. اش كتلاحظوا؟ شحال كانت لا فالور دوريجين من قبل؟ كانت 400. يعني شحال كان كل سهم شحال كتنقص؟ شحال خسرنا في السهم؟ ولينا خاسرين 40 درهم. 40 درهم في السهم ولينا كنخسروا 40 درهم. راه 2016 360 درهم. وشحال كان الثمن ديال السهم؟ 400 درهم ولا 360 درهم. يعني كل سهم كنخسروا فيه 40 درهم. دونك عندنا ميم شوز، نحسبوا لا فالور اكتويل. الا جينا حسبنا لا فالور اكتويل قلنا عندنا 200 كنضربوها 360، دونك عطيني 72000. يعني راه كاينه بروفيزيون. علاش؟ لانه لا فالور دوريجين 80000 درهم ولا فالور اكتويل 72000. نحسبوا لا بروفيزيون. دونك هذا بروفيزيون بور 2016. لا بروفيزيون توجور الفرق بين لا فالور دوريجين و فالور اكتويل 80 ناقص 72000 تعطيني 8000. ولكن ديجا في 2015 كانت عندي بروفيزيون، وجينا في 2016 لقينا بروفيزيون. يعني كاين واحد لاجيستومون. خصنا نحسبوا هاد لاجيستومون. كيفاش كتحسب؟ كاين واحد لاجيستومون. هاد لاجيستومون كيفاش كتحسب؟ لاجيستومون كنشدو لا بروفيزيون الجديده اللي هي 8000 ناقص لا بروفيزيون القديمه هي 12000 درهم. دونك خرجت ليا موا 4000. يعني موا يعني كاينه واحد لا ديمينيسيون دو بروفيزيون. يعني في لا كونطابيليزاسيون خصنا نديرو الغوبريز. كيفاش الغوبريز؟ يعني كنديبيتي الكون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي، وكنكريديتي الكون ديال روبريز sur provision pour dépréciation de TVP. reprise لان عندي ديمينيسيون. المونطون اللي كنديرو راه كنديرو هادو كندير غير هاد المونطون هذا القيمه باش نقص 4000 درهم. 4000 درهم. دونك 4000 درهم. دونك غنجاوبوا على كيستيون نيميرو 21. دونك اجوستي لا بروفيزيون à la hausse. نو كان اجوستي لا بروفيزيون à la baisse ماشي à la hausse لان نقصات. دونك كريديتي لو كونت de reprise sur provision pour dépréciation. مثلا هذه ماشي immobilisation financière. donc débiter le compte provision pour dépréciation des TVP هو راه ديبيتينا ب 4000 درهم. يعني ان الجواب سي صحيح. donc augmenter la provision de 20. la provision راه نقصات ماشي تزادت. نقصات لا بروفيزيون ماشي تزادت. نقصات لا بروفيزيون نقصات ب 20 درهم. كريديتي لو كونت روبري سيغ بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي في بي 4000 درهم. دونك او صحيحه حتى هي. دونك الصحيح هو سي اي او. ها هما سي اي او هما الجواب الصحيح. دابا نشوفوا 2017. 2017 قال لك ان القيمه ديال السهم شحال ولات؟ 370 درهم. لا عفوا 2017 السي دي تباعت. المهم 2017 باعوا لا مواتي النص ديال هاد الاسهم ب 370 درهم. باعوا 100 سهم. دونك 2017 عندنا السيسيون مزيان. هادو راه تي في بي. عندنا السيسيون. دونك شحال باعوا؟ قال لك نحسبوا البري دو سيسيون. بري سيسيون اش كيساوي شحال باعوا مواتي يعني النص 100 غنضربوها في 370 تعطيني 37000 درهم. هذا هو البري دو سيسيون. دونك ديما ملي كيكون عندي التي في بي خصني نعرف واش عندي كا ولا بيرت. كيفاش كنعرف واش عندي كا ولا بيرت؟ كنجي كنحسب لا فالور دوريجين ديال 100 سهم اللي تباع ديال هاد 100 اكسيون. عندنا 100 اكسيون شحال تشراو هما؟ تشراو ب 400 درهم الواحد. الثمن باش تشراو دونك يعني 40000 درهم. دونك باش نعرف عندي موان فالي ولا بلي فالي واش عندي بيرت ولا كا ديما كنشدو البري دو سيسيون 37000 درهم ناقص الفالور دوريجين 40000 درهم. دونك عطيني ناقص 3000. الا خرجت ليا سالبه يعني عندي اش؟ عندي بيرت.
بيرت هو شارج نت، شارج نت. اما الا خرجت لي سالبه يعني عندي كاع اللي هو، عفوا الا خرجت لي موجبه عندي كاع. دونك الطريقه باش كنديروا لا كونطابيليزاسيون، هادو راه تي في بي. دونك اول حاجه في لا دات دو سيسيون فاش تباعوا قلنا كنديبيتو لو موين دو بايمون، قال لك فيرمون بونكير. دونك كنديبيتي لا بنك، لا بنك يديبيتا بالبري دو سيسيون اللي هو 37000. كان ديبيتي شارج نت، شارج نت، شارج نت سيغ سيسيون تي في بي، وكان كريديتي الكونت ديال تي في بي. دونك هاد شارج نت هو داك لي بيرت اللي هو 3000. اما التي في بي كيدخلوا بالفالور دوريجين 40000 درهم. دونك هادي في لا دات دو سيسيون. دابا تنتسنى حتى لاخر العام، لاخر العام وكان انيلي لا بروفيزيون، لان ديجا هذا كانت عليه واحد لا بروفيزيون من قبل. ديجا هاد الاسهم كانوا عليهم بروفيزيون. دونك كان انيلي بروفيزيون. باش انيلي بروفيزيون راه كنديبيتي الكون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون تي في بي، وكان كريديتي الكون ديال reprise sur provision pour dépréciation de TVP. Donc هذه كتكون في لا دات ديال السيسيون، لا دات دو سيسيون اللي هي لو 2 6. دونك هنا غادي تكون لو 2 6، وهنايا لو 31 12 بيان سور 2017. دابا غنعرفوا المونطون ديال البروفيزيون اللي خصنا نديروا لها الانيلاسيون، هاد الغوبريس هذا. دونك انتبهوا معايا مزيان. دونك نديروا واحد الكونت شيماتيك، كونت شيماتيك باش تفهم. كونت شيماتيك ديال البروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي. نتبعوا داك الكونت ديال هذا. جينا في 2015 كتلاحظوا ب 2015 كونستاتينا واحد لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون ب 12000 درهم. ها هي 12000 درهم. دونك كانت في الكريدي. من بعد جينا في 2016 درناها في الدي بي 4000 درهم اللي تنقصات. دونك شنو هو السولد اللي بقى؟ بقى واحد السولد كريديتور ديال 8000. دونك هاد السولد كريديتور هو اللي خاصو يتانيرا. دونك هنا 8000. دونك هادو هما لي زيكريتير كونطابل كونسيرن هاد لي تي في بي هادو. دونك نجاوبو. دونك au 2/6 2017 قلنا au 2/6 كيديروا لوبيراسيون ديال السيسيون. دونك قلنا كنكريديتيو لو كون دو تي في بي، كون دو تي في بي كيتكريديتا باش كيتكريديتا ب 40000 درهم. ها هي تي في بي كريديتي ب 40000 درهم صحيحه. من بعد قلنا كنديبيتيو كنديبيتيو لو كونت ديال لا بنك، لانه شوفوا لاحظوا مزيان قال لك باغ فيرمون بونكير، يعني الاوبيراسيون كانت باغ بنك، يعني ماشي كنديبيتي لا بنك ب 34000 درهم. واش كاين هنا لا بنك؟ كاينه غير ها هو، كاينه غير ديبيتي لو كون دو كريون سيغ سيسيون ديال واش هو تبع اكريدي نو تبع با شيك بونكير. دونك او خطا، هذا او خطا. من بعد قلنا كنديبيتيو لو كون دو شارج نت سيغ سيسيون دي تي في بي ب 3000. دونك دي صحيحه. هنا لا بنك ما كايناش، يعني ا و دي هما اللي صح. دابا question 23 concerne l'annulation de provision. Donc, l'annulation de provision, قلنا كنديبيتي الكون ديال البروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي ب 8000. راه وريتكم كيفاش كنحسبوها. دونك كنديبيتيوها ب ديجا راه قلت لكم ها كنديبيتيوها ب 8000. ها هي قلت لكم 8000 وفهمتوا كيفاش تجبدتها 8000. دونك 8000. دونك ها هي ديبيتي لو كونت بروفيزيون بو ديبريسياسيون دي في بي ب 8000. من بعد قلنا كنكريديتيو الكونت ديال روبريز سيغ بروفيزيون بور دو تي بي ب حتى هي كنديرو لها 8000. عفوا اعتذر، درت واحد الفوط هنا سمحوا لي بزاف، هي مع الصيام وهذا. هنا راه بعنا 100 سهم اللي بعنا، عفوا 100 سهم بعنا 100 سهم، يعني هاد 8000 راه خاصه ب 400 سهم. هاد 8000 خاصه ب 400 سهم.
خاصها عفوا ب 200 سهم، لان شحال ديال تي في بي عندي؟ تي في بي اللي عندي 200 ياك، عندي 200 تي في بي. اعتذر. دونك 200 انا ما رديتش البال، نسيت هاد اللعيبه ديال لا مواتي، اللي بعنا لا مواتي. دونك تي في بي عندنا 200 وحنايا بعنا 100. دونك في الانيسان دو بروفيزيون خاصني اني لا بروفيزيون ديال 200، يعني خاصني نقسم على جوج غير ديال 200، هذه خاصها ديال 100. دونك خاصنا نديرو هنا 4000. عفوا هنا راه كنديرو 4000. دونك كنديرو 4000 ماشي. دونك الجواب الصحيح هو 4000. اعتذر. دونك الجواب الصحيح هو ا، ها هو 4000 اي دي 4000. دونك هذا وعلاش؟ لان تبعت غير 100، اما هاد 8000 راه البروفيزيون ديال 200 كلشي، يعني تبعت النص، يعني خصني انالي غير لا بروفيزيون ديال النص. دونك الجواب الصحيح هو 4000. دونك نشوفوا الكيستيون لو 24 2016. Le 24 2016 l'entreprise Nord a acquis 2000 اكسيون. المهم اعتذر بزاف على هذا الخطا هذا، راه غير مشكله. شوفوا الفيديو راه فيه ساعه و10 دقائق وانا كنهضر، وانا نسيت ديك القضيه ديال الامواتيه. الله طرد البال هكا، عاد اتاكد ان درت هذا الفوت هذا ماشي فوت مقصود، راه غير فوت ديال كونسونطراسيون صافي. المهم ردوا البال، الجواب الصحيح هو 4000. دونك دابا le 24 2016. Le 24 2016, l'entreprise Nord a acquis 2000 actions au cours unitaire de 300 dirhams pour contrôler et participer à la prise de décision de l'entreprise qui l'y a mise. يعني دابا كيقول لك prise de la décision participer، راه كنتكلموا على les TP titres de participation. هادو TP مفهوم؟ دابا نفس الشيء باش خدمنا التي في بي نخدموا لي تي بي، نفس الطريقه باش خدمناهم نخدموا لي تي بي. دونك نبداو على بركه الله. دونك انا ولا نحسبوا لا فالور دوريجين ديالهم. دونك عندنا 2000 اكسيون، نضربها بري يونيتير هو 300. دونك يعني كتساوي ليا 600000 درهم. 600000 درهم. نجو نبداو في 2016 لا فالور ديالهم 350 درهم للسهم. دونك 2016 شحال الفالور ديال السهم؟ 350 درهم ديال الواحد. دونك الا جينا نحسبوا لا فالور اكتويال 2350 عطاتني 700000. دونك هنايا لا فالور اكتويال كبر من لا فالور دوريجين. واش كاين شي خساره؟ ما كاين حتى خساره، يعني هي اوكين بروفيزيون، ما كاين حتى بروفيزيون هنايا، حيت باش تكون بروفيزيون خاص لا فالور اكتويال تكون اصغر من لا فالور دوريجين، يعني با دو بروفيزيون. علاش با دو بروفيزيون؟ باسكو لا فالور اكتويال هي اكبر من لا فالور دوريجين. يعني دابا هنايا شنو غنديرو؟ اوتوماتيكمون ديريكتومون الجواب راه باين، هو اوكين écriture comptable. ما كاين حتى شي écriture comptable هنايا، راه ما كاين لا كونستاتاسيون دو بروفيزيون، لا اجيستي لا بروفيزيون لا غوس، لا اجيستي لا بروفيزيون لا بيس، لا ريسبكتي لو برانسيب دو لا بريدونس، حيت ما كاينش خساره محتمله، ما كاينش والو. دابا نشوفوا 2017 قال لك لونتربريز نور اسيدي باعت. دونك اسيدي باعت شحال؟ باعت اسيدي 500 اكسيون بور 300 درهم. دونك 2017 دارت السيسيون. دونك السيسيون يحسبوا البري دو سيسيون. بريسيسيون شحال باعوا 500 اكسيون ب 300 درهم. دونك عطاتينا 150000 درهم. دونك هنايا شنو كنديروا بوغ؟ اول حاجه هنايا راه ما كاين لا بروفيزيون لا والو، يعني ما غاديش تكون انسا دو بروفيزيون. كاين دو زيتاب صافي، نديرو لونغيستمون ديال لوبيراسيون دو سيسيون، نديرو السورتي ديال لي تي بي سي دي. دونك في لا دات دو سيسيون، لا دات دو سيسيون شنو هما؟ هي لا دات دو سيسيون راه مطلوبش ليا شنو غندير في لا دات دو سيسيون. لا دات دو سيسيون هي لو 2/6. المهم نكتب لكم واخا ما طراتش ليا، غتستافدوا فقط. كنكتبوا الموين دو بايمون اللي هو لا بنك باغ اكزومبل، اللي كتب لنا لا بنك بيرمو بنكير لا بنك، وكنديبيتي الكريديتي البون ديال برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير. هنا كنديروا المونطون سيسيون اللي هو
150,000 درهم. 150,000 درهم. ابخي كنديرو السورتي ديال هاد لي تي بي سي دي، حيت ما كاينش بروفيزيون باش تاني لا سورتي كتكون في لو 31 12 لو 31 12. دونك سورتي كنديبيتي الكونت ديال في ان ا des immobilisations financières CD وكنكريتي لو كونت ديال تي بي السورتي ديالهم. هنا كنديروا لا فالور دوريجين، ولكن لا فالور دوريجين دي غير الاسهم اللي تباعوا. تباعت لنا 500 سهم، شحال لا فالور؟ غنحسبوا غير نحسبوا لا فالور دوريجين ديال 500 اللي كان. دونك 500 هما 500 كنضربها في لا فالور دوريجين. شحال تشراو هما؟ اصلا هما تشراو نيت 300 درهم باش تشراو 300 درهم باش تشراو الواحد، يعني نيت 150,000 درهم. دونك 150 دونك الأجوبة الصحيحة هي أول حاجة لو 31 12. دابا كنتكلموا على 31 كنكريديتي الكونت ديال تي بي 150,000 درهم. ها هي كريديتي لو كونت دو تي بي 150,000 درهم، وقلنا كنديبيتي الكونت ديال في ان ديموبيليزاسيون سي دي 150,000 درهم حتى هي. دونك البروفيزيون ما كاينش بروفيزيون. الجواب الصحيح هو ا او بي. نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون، واعتذر على ان الفيديو شويه طويل حيت الاكزام شويه طويل بزاف، ونتمنى انكم استفدتوا منه. والله يوفق الجميع ان شاء الله، ورمضان كريم، والله يوفقكم ان شاء الله في السيسيون ديال الراتراباج، والله يسهل على الجميع، ونتمنى لكم التوفيق باذن الله تعالى. كان معكم استاذ كريم ايكونوميست.